الرحمن الرحيم. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. توفي إلى رحمة الله تعالى الحج علي سعد الويشي مدير إدارة بشركة غزل المحلة سابقا، والد كل من الأستاذ كريم علي سعد الويشي والأستاذ محمد علي سعد الويشي، شقيق كل من الأستاذ شاكر سعد الويشي والأستاذ مصطفى سعد الويشي والأستاذ السعيد سعد الويشي بالمحلة، وقريب ونسيب عائلات الويشي والنحريري والطنباري بالمحلة. خروج الجنازة عقب صلاة الجمعة بمسجد ولي الدين بالوراق، والدفن بمقابر الشهداء، وستقام ليلة الماتم مساء يوم بقاعة المناسبات بالسبع بنات، ويوجد مكان خاص للسيدات. كل من عليها فان، ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.